ايه خلص بقى، اكلت لشهلة بعيونك، حاج هان بقى، انت حرام تتفرج على التلفزيون، روح نام بالدكان اشرف لك. ياو ياو، روح نام بالداد تشرف لك. ياو ياو. ولك انا روح نام بالدكان يا ام عصام، ماشي فرجيكي. معقول تطفي الشاشة وانا عم حضر مسلسل زي مولانا زابر؟ شو بدك مني؟ لك انت ما عاد استحيتي؟ هيك خلص بقى. يا انا رايح على القهوة. شايفين يا اولاد امكم شو عملت فيني؟ طفت الشاشة وانا عم شوف مسلسل مولانا. لك ابي اكلتها لسماهر وشهله بعيونك. شايتي كرمال ابوك وامك حممونا نشوف المسلسل. شو بدنا نعمك باقي نت لحتى نفتح ونتفرج؟ شو كان اسمك؟ زابر. شو؟ زابر يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي زابر، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، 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 زابر، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي زابر، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي جامع كنيسة جدي ستي أصلي، يعني رايح جاي.